محمد نبيل، اقرأنا الأرقام. 1، 2، 3، 4. 4. أريد من عندك ترجع تكتبهن جوا، لأن ما راح توصل، تكتبهن جوا وتكمل الجدول مالتهن. يلا عافية، علي صوتك. عافية، يلا عافية. ايه 3، شلون طاسة وطاسة؟ شلون نكتبها 3؟ طاسة وطاسة وخاشوقة. يلا وراها، ورا 3 شي يجي؟ 4. يلا نكتب 4. وراها عافية، يلا نكتب 5. وراها أحسن، صفقولة.